علم ابنك على الفراسة وقل له بالك تنفرس. ومن تريد تخاوي يخلص قل له مو طربة عرس. فك ذانك زين. علم ابنك علم ابنك على الفراسة وقل له بالك تنفرس. ومن تريد تخاوي يخلص قل له مو طربة عرس. فك ذانك زين لي اليوم يفرق عن نمس. يا ابني هاي الدنيا غابة وبيها ينهاب الشرس. يا ابني هاي الدنيا غابة وبيها ينهاب الشرس. اترك الضحاك يا ابني من اللي يبكي خذ الدرس. ومن تطب ديوان سولف غيبة بي حكي الندس. والفقير وياه احكي كون ايدك تنترس. ومن يجي تلقاه اضحك خاف بالذلة يحس. يا ابني خلصانة الدنيا والله ما تسوى فلس. هاي وصية. حاول ياخذ عرض الواد، حاول ياخذ عرض الواد، عرضك لازم يحكي عليه ياخذ عرض الواد. الله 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 يا عبد. أجاد أبو عباس، أجاد، شكرا جزيلا لك، تعبناك اليوم. اي والله العظيم، واسفين وشرفت ونورت وحياك الله. الله يعزك. الله يخليك الحبيب كرار لك اخوي المياحي، موفق ان شاء الله ويا ربي عندك جناحات والسماء تندلها. يا بعد روحي فدو روح لك. الله يعزك ان شاء الله. احبتنا مشاهدين قناة اسيا، الى هنا وتنتهي حلقتنا الاولى ويا برنامج ما مطروق. انتظرونا بالاسبوع الجاي وضيف جديد واشياء حلوة جديدة ان شاء الله. في امان الله.